الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف أنبياء الله المرسلين، نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. قال صلى الله عليه وآله وسلم: يا عبد الله، لا تكن مثل فلان كان يقوم الليل فترك قيام الليل. متفق عليه. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: نعم الرجل عبد الله لو كان يصلي من الليل، فكان بعد لا ينام من الليل إلا قليلا. متفق عليه. وقد مدح الله سبحانه وتعالى أهل قيام الليل ومن يقومون عليه والقانتين فيه، وقد أثنى عليهم ووعدهم على ذلك أعظم موعده، فقال سبحانه وتعالى: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. وقد أخبرنا الله سبحانه وتعالى عن صفوة عباده وأنهم قد استحقوا الجنة، وذلك لأن من صفاتهم أنهم كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وقد كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يرغب المسلمين في قيام الليل ولو بقدر حلب الناقة، بمعنى في وقت يساوي الوقت الذي تحلب فيه الناقة. وأقل قيام الليل ركعة يصليها المسلم وترا، كما يعتبر قيام الليل دأب الصالحين وهديهم. ومن الأفضل أن يختم المسلم قيام الليل بالوتر، وذلك امتثالا لقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا. رواه البخاري ومسلم. فيا أنصار حركة الإمام المهدي عليه السلام، لا بد أن تكونوا رهبانا بالليل تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. فقد ورد في الأثر أن من صفات أصحاب بيعة الإمام المهدي عليه السلام أنهم أسد بالنهار رهبان